لا، ما صورتش. انا التليفون. ما صورتكش. انا التليفون اصاحبي. لا صاحبي، ما صورتكش. انا التليفون. لا صاحبي، ما صور. Yo، السلام عليكم خوتي، تبارك الله عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين باحسن حال. شكرا بزاف عليكم الدعم الفيديوهات اللي قبل، surtout les commentaires عاوتاني الزوينين. بما اننا مشينا للمدينة القديمة في هذاك الفيديو اللي قبل، قررت باش غادي ندير واحد الفيديو جديد هنايا في مدينة وجده، وغادي نستكشفوا المناطق اللي ما مشينا لهمش، وغادي نستكشفوا التاريخ ديال هاد مدينة وجده والجوامع اللي اول باش تبناو هنايا. المهم خليكم معنا باش تعرفوا شنو كاين. المهم بما تدخل هنا المدينة القديمه، يعني الدروبه كيكونوا ضيقين بزاف. المهم رحنا في واحد البلاصة دابا، هذا واحد الجامع قديم. المهم لا يبان لكم، ها هو فين راه. من قبل سميتو مسجد الاعظم، ولكن دابا سميتو مسجد الاكبر. هذا اسس في 1296 الى راني عاقل، 1296. مالك اخويا تخلعنا؟ مالك مالك اخويا، مالك مالك اخويا، مالك. او المهم رحنا في هذا المكان هنا فين كيتوضاو صحاب المسجد، صحاب الجامع الاكبر. هنا فاش كيتوضاو هما déjà بعدا كانوا كيتوضاو في ثلاث سقاقي، دابا ما بقاوش كيتوضاو تما. المهم غادي نمشيو عاوتاني ثلاث سقاقي ونشوفو شنو كاين تما فيها. المهم دابا رحنا في واحد الجرده هنايا، هادي واحد الجرده ما بقاتش خدامه. هنايا كاين الصياغة دابا، من راه اليوم ديال الجمعة كيكون الفراشة هنايا بزاف، كيفرشوا صحاب الفراشة، صحاب الخردة، صحاب المهم صحاب التفرش، كلشي كيفرش هنايا. المهم البداية كتبدي من هنايا ديال سوق الصياغة من هنايا. دابا وصلنا للجامع ديال الاكبر، راه فيه ثلاثة ديال البيبان، واحد الباب من هنايا وباب بالجهة ديال الغربي وباب من هنايا عاوتاني. المهم غادي نفوتوهم كاملين باش نعرفو شنو كاين عاوتاني. و ثلاث دقائق غادي نمشيو لهذا. المهم دروك من هذاك الجامع رحنا فتنا من هنايا، درنا ال panneau ديال الخياطة. المهم هاد الدرب سميتو بن قاشور، درب بن قاشور. المهم خوتي جينا هنايا واحد الباب من المسجد ديال الاكبر، هاد الباب واقيلا يمكن فين كيدخلوا كيتوضاو. المهم غادي عاوتاني نمشيو من في هاد الطريق، غادي نشوفو السقاقه شنو فيها. السلام عليكم. السلام عليكم. Ça va خويا؟ الله يحفظك. مزيان؟ الحمد لله. كتصور هنا؟ لا خويا. ها؟ لا. صورتني. لا، ما صورتكش. انا التليفون. ما صورتكش. انا التليفون اصاحبي. لا صاحبي، ما صورتكش. انا التليفون. لا صاحبي، ما صورتكش. بغينا. المهم اخوتي بلا ما تخافوا راه معايا وليد. تحياتي خويا السلام وليد. عليكم. الله ينورك. الصراحة هذا الوليد هذا تبعوه وديروا له abonner. الله يعزك، الله يحفظك. ابونيوه ابونيوه. ابوني. و j'aime. الله ينورك. المهم رحنا هنايا كاين واحد المدرسة ام بنين، ها هي فراها. المهم جينا هنايا هذا الباب مدرسه المسجد الاعظم اللي هو المسجد الكبير الاكبر. المهم هنايا فاش تخرجوا كانوا كيقراو القران، هنا فاش تخرجوا الفقهاء الكبار هنايا كانوا كيقراو. المهم هنايا عاوتاني ثلاث دقائق راه من هنايا، هادي هي ثلاث دقائق هنايا فاش كانوا كيتوضاو الناس ديال الجامع ديال المسجد الاكبر. هنايا هذا مدرسه ام البنين. المهم هذه كلها. المهم وصلنا لهاد الجهة هذه الباب الزوجة اللي خدامين في هاد المسجد، حيت الاخراني قلت لكم ما كتخدمش يعني مبلعه. المهم هذه هي الصومعه، شوف تبارك الله، هذه اول صومعه هنايا في وجده، اول صومعه تبنات هنايا في وجده. بناها السلطان المريني. واه السلطان المريني هو اللي بناها في 1296، 1296. هنايا كاين واحد الضريح دابا راه مبلع، ما عرفت شنو هذاك الضريح ديال من الضريح، ما عرفناش. ماشي. فتنا ثلاثة ديال البيبان. المهم رحنا بواحد الدرب ضيق، سبحان الله، شوف واحد الدرب وكان يفوت شي واحد سميرة ما يفوتش منه. المهم سبحان الله، هذا المسجد في شكال راه كبير بزاف. واه، داكشي اللي كاين، تبان لي عنده بيبان بزاف من هنايا ومن هنايا. المهم وهو اللي تأسس أول مسجد هنايا في مدينة وجدة. جينا هنايا، هذا المدخل الرابع في هذا الجامع. غادي نزيدو نستكشفو عاوتاني هنايا في هاد الدروبة، من تما غادي نهودو للصياغة، من تما غادي نضربو دورة في المدينة عاوتاني، نشوفو التاريخ ديالها، نمشيو لباب سيدي عبد الوهاب، وكاين واقيلا تما واحد الضريح. المهم دابا رحنا في الصياغة، الصياغة مورانا، غادي نفوتو لواحد الدرب من جهة سوق الغزل. المهم تما غادي تشوفو عاوتاني سوق الغزل كيقولوا. سوق الغزل. كاين مجادله الحقيقيين ديال السوق الغزل. المهم الصراحة الدنيا في شكال هنا، surtout ملي كتكون خاوية، واقع كتكون خاوية في شكل. البني القديم، واحد البالكون كيكون فيهم هنايا في شكل، كيكون واحد البالكون في شكل بزاف. المهم الله، هنايا هذا حمام ديال بالرمضان ولا رمضان، ما عرفتش السمية ديالو. وقيلا هنايا قال لك على سدوه، يمكن واحد السيدة يمكن طاحت ولا ماتت، المهم هذا هو الدرب ديال سوق الغزل. رحنا حنا غاديين تما، غادي نشوفوا شنو كاين. كاين واحد هنا واحد الجامع، كيسميتو هو هذا الجامع؟ هذا مسجد المخزن. مسجد المخزن. واه. مخزن. وهذا الجامع عقبه. عقبه. واش كانوا مسمينه جامع المخزن وردوه سميت العقبة ولا شنو؟ لا، هذا اللي هنا، هذا اللي كيهضر على واحد الجامع هو الهيه كاع سميتو المخزن. هذاك سميتو المخزن، هذاك غير صغير، وهذا اللي وهذاك فيه سميتو الصورات عقبة. سميتو عقبة. وحتى هذا واقيلا راه من اقدم المساجد هنا في مدينة وجده. لا، بصح ماشي بحال ماشي بحال المسجد الاكبر. كما بعدا صورنا هاد الجهة في الفيديو اللي قبل. المهم الصراحة واحد الرسومات في شكل. وتحية خويا مصعب قشقاش، تحية لك. المهم هنايا وصلنا لواحد البلاصة الصراحة زينة بزاف، وسبحان الله ملي كتدخل هنايا كترتاح بواحد الراحة في شكال، الرسومات، ويعني المدينة قديمة في شكل بزاف والله العظيم. هذه ثاني مرة انا كندخل لها، هذه المنطقة ما جيت لهاش، اول خطره غادي نجي لها. سبحان الله الدنيا في شكل هنا بزاف كاع والله العظيم. المهم خوتي رحنا وصلنا هنا للضريح ديال الوهاب، واحد الضريح دابا راه مبلع. هادي هي الكزارة هنايا، كيبيعو هنايا بوبوش، كيبيعو كلشي. غادي نشوفو شنو كاين عاوتاني. هذه هي باب سيدي عبد الوهاب ومن لا يعرفها. كاين صحاب العرفة في الراهو. المهم هاد المكان هادي علاش راهم دارين عليهم السور؟ حيت هنا كانوا المدنيين كانوا كنساكنوا هنايا، باش ما يجيهمش عاوتاني ضربه من هنايا وتجيهم ضربه من هنايا. داكشي علاش داروا هاد السور، راه ماشي حتى الباب الغربي، باب الغربي وقيلا ما صورتوش. المهم الباب الغربي راه جاي بجهة اخرى، وهنايا باب سيدي عبد الوهاب. المهم الباب ديال سيدي عبد الوهاب هي هذه، باب الزوجة. دابا كيرموا فيها، راه كيصايبوها، داكشي علاش راها كاملة هكا. المهم طلعوا للباب الغربي وغادي خوتي، هنا كما كتعرفوا هنايا في المسجد الغربي، هنايا داكشي مبني من قديم، قرمود وداكشي كي كسميتو قرمود ولا ما عرفت، المهم العمود. هذه هي الخريطة ديال البيبان ديال المدينة. كاين الباب الغربي، قيادة العليا، مدرسة سيدي زيان، الزاوية، السقاقي، مسجد الأعظم اللي كنا فيه، مدرسة المارينية اللي كنا فيها عاوتاني، عطارين، سوق الماء، الطريق. المهم كاين بزاف، كاين شي 17. المهم فيا ما نقرا بزاف. المهم هذه هي باب الغربي. جينا هنا البلاصة صراحة يعني في شكل بزاف، كتشبه الباب سيدي عبد الوهاب بزاف في الدخلة ديالها. خوتي، هذا هو الفيديو ديال هذا النهار. شكرا لكم بزاف على الدعم اللي بدات اللي قبل، وما تنساوش like وما تنساوش partage، وخليت لكم الراحه. تهلاو لي في راسكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. Peace.